بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبابنا الكرام، اللقاء يعني كل فترة كده بحب أطلع لكم لايف على طول على الفيس وأتكلم معاكم في أمر. والحقيقة ما كانش مرتب للكلام النهاردة، لكن لما يعني ظهر كلام كتير جدا في اليومين اللي فاتوا دولت، ولقيت السوشيال ميديا بتضج بالكلام، ولقيت ناس كتيرة من الدعاة المحترمين اللي نحترمهم ونجلهم ونوقرهم طبعا بيتكلموا كثيرا في مسألة الملحد وإذا مات وهل نستغفر له ولا ما نستغفرش له، وإيه الحكم الشرعي وإيه الكلام من ده، وكيف نتعاطى مع هذه الأمور. والحقيقة إن هذه الأمور يا جماعة، يعني أنا يعني وإن إنجاز إن يكون لي رأي في هذا الأمر، فأنا عايز أكلم حضراتكم في بضع نقاط محددة. أول نقطة: مثل هذه المسائل، ويعني مع شديد الاحترام لكل مشايخنا وكل الدعاة وكل الفضلاء الذين يعتلون المنابر أو يتكلمون عبر السوشيال ميديا أو يتكلمون عبر قنواتهم، فهذه المسائل يعقد لها المجامع العلمية. مش أحمد يطلع يجيب كتاب فقه أو كتاب من كتب العقيدة ويدرس الأمر أو يقرأ فيه شوية ويطلع يقول للناس رأيه. أنا أرى أن هذا معلش من الخطأ، وده وجهة نظري، إنجاز يكون لي وجهة نظر. فالنقطة الأولى: مسألة مثل هذه المسائل، لأن هذه يعني من فقه النوازل ومن المسائل التي هي مستجدة علينا، ولم يعني لا يوجد أمور مثل هذا الأمر، أمور متشابكة. يعني أنا أولا لك أن تعرف، أنا أقسم بالله العلي العظيم أنا لا أعرف لا هذا الولد ولا هذه البنت. أنا مجرد سمعت أن في ولد وفي بنت ألحد وانتحر، ولا الولد ملحد لا ما ألحدش، لا البنت ألحدت لا ما ألحدتش، كل هذه الترهات. فأنا طلعت في عجالة ولن أطيل عشان أتكلم في هذه النقط اللي بقولها. أول نقطة: يعني مش عشان أنا لازم شيخ لازم أطلع أتكلم فأنا لازم أطلع أتكلم، لا. هذه المسائل ينعقد لها المجامع العلمية، يعني مجموعة من العلماء تجلس وتقول يا جماعة حدث كذا وكذا، فالمسألة دي توصيفها كذا، فيكون الحكم الشرعي لها كذا، فاحنا نوصي الناس بكذا، وكل هذه الأمور. هذا الذي أدين الله عز وجل به. إنما عشان أنا شيخ أو عشان أنا داعية أو عشان الراجل عندي قناة على اليوتيوب أو عندي قناة على الماسنجر أو عندي قناة سوري على الفيس أو أيا كان، لازم أطلع أملى وقت ولازم أتكلم ولازم أدلي بدلوي، فهذا يعني أمر يعني الله عز وجل به عليم. يعني أنا أرى أن ده أمر مش لازم أطلع في كل حاجة أتكلم، مش لازم أطلع في كل حاجة أتكلم. فهذه واحدة: إن المجامع الفقهية اللي هي التي تنعقد وترى مثل هذه الأمور وتعطي الرأي فيها، مش أنا عشان أنا ملتحي ولا عشان أنا عامل قناة ولا عشان أنا كذا لازم بقى أرجع للكتب وأطلع أقول للناس. لا، ده مش مطلوب أبدا أبدا. هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني: اسمح لي اللي أنا أقول وأنت مالك. نعم، أنا بقول لك وأنت مالك. يعني هذا الولد أو هذه البنت، وأنا أقول أنا لا أعرف حتى أسمائهم ولا يعنيني أن أنا أعرف أسمائهم، الحد، انتحر، قتل نفسيهما، حدث ما حدث، أنت مالك؟ يعني أنت حضرتك شاغل نفسك ليه وتعب نفسك ليه؟ يعني أنت حضرتك إيه اللي تعبك قوي وشغلك قوي كده؟ يعني اشغل نفسك بنفسك واعرف معايبها، فللناس على الناس معايبه. يعني احنا كل واحد فينا لنا معايب، كل واحد فينا ليه مشاكل. بتدور على مشاكلي ليه؟ بتدور على عيوبي ليه؟ اشغل نفسك بنفسك، الزم نفسك بنفسك، دور على مشاكلك انت. يعني انا جالس الان في البيت وانا لا ادري حكم هذه البنت وحكم هذا الولد، ما ضرني؟ يعني وانا ناوي الحد مثلا بعدين فبشوف المساله ايه، هتقول لي يا شيخ ده حكم شرعي ونتعلمه. لا يا حبيبي، ليس مطلوبا منك ذلك. أنا قلت دي مسألة يجتمع لها المجامع الفقهية ويقرروا فيها. فحضرتك يعني إذا ما عرفتش الولد ده رايح الجنة ولا النار ولا البنت دي عملت إيه، ماذا يضيرك؟ يعني إيه مشكلتك أنت؟ إيه مشكلتك؟ إيش مشكلتك؟ هو الولد انتحر ولا ألحد ولا مات ولا صحي ولا أي شيء، إيه مشكلتك أنت؟ يا أخي دع الملك للمالك كما يقولون. إيه اللي يخليني أنا أدور في مسألة في مثل هذه المسائل الآن؟ لا يعنيني إطلاقا. فأنا أقول يا جماعة إلزم نفسنا بنفسنا. يعني أنت شايف ترى القذاة في عين أخيك وتنسى ذنوبك وهي كالجبل. أنا عمال أدور في ده الولد مات منتحر ولا ماتش منتحر والسوشيال ميديا شغالة. إحنا ليه بقى علينا وصاية على بعض؟
احنا ليه بقينا بندور ورا بعض؟ انا عايز واحد من هؤلاء الذين يعني يتقلدون هذا الكلام، والذين يعني ملأوا الدنيا بحثا في هذه المسائل، وبيطلع يتكلم يقول لي في صحابي راح للنبي صلى الله عليه وسلم مثلا وقال له فلان الفلاني اللي مات ده في الجنة ولا في النار؟ لا، ما كانش بيحصل. هتقول لي ما الراجل راح للنبي صلى الله عليه وسلم وقال اين ابي؟ اما النبي قال لهم من يسألني في مسألة اجبت وما الى ذلك، قال ما اين ابي؟ قال ابوك في النار. الراجل بيسأل عن ابوه، ده طبيعي ومنطقي، بيسأل عن ابوه. والنبي صلى الله عليه وسلم برحمته ورأفته قال ابي يعني ابي وابوك في النار. فده الراجل رايح يسأل على ابيه، رايح يسأل على ابيه. إذا وجدنا حادثة أو اتنين حتى في السنة، أنا طبعا لست ملما بالسنة كلها، لكن دي لا تلاقي حادثة اتنين تلاتة، مش هتلاقي الصحابة شغلين نفسهم هو فلان عمل إيه وفلان ما عملش إيه. اشغل نفسك بنفسك. الصحابة يا جماعة كانوا لما يسمعوا أي مسألة أو يسمعوا أي أمر من الأمور كان يسقطوا على نفسه. سيدنا عمر كان حافظ القرآن في 7 سنين، لأنه كان كل ما تأتي آية يطبقها أولا وبعدين يحفظها. انما احنا دلوقتي عايزين واي حوار ونتكلم ونعمل يا جماعه، وكل يهرف بما لا يعرف. مش مطلوب مننا كده احبتي في الله. فاول نقطه قلناها المجامع الفقهيه اللي تتكلم في الحاجات دي، مش كل واحد هيطلع يعمل لي فيديو ويقول لي ده حكمهم وحكمهمش. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه، حضرتك شاغل نفسك ليه؟ مالك وهؤلاء؟ اشغل نفسك بنفسك. قل لنفسك يا نفس توبي فإن الموت قد حان، واعص الهوى فالهوى ما زال فتانا. أما ترين المنايا كيف تلقطنا لقطا فتلحق أخرانا بأولانا، في كل يوم لنا ميت نشيعه نرى بمصرعه آثار موتانا. يا نفس توبي فإن الموت قد حان. توب إلى الله، ارجع إلى الله، اشغل نفسك بنفسك، دور على عيوبك يا أخي. سيدنا أبو ذر كما عند البخاري يروح للنبي صلى الله عليه وسلم ويسأله أي العمل أفضل؟ فيقول النبي صلى الله عليه وسلم جهاد في سبيل الله. قال فإن لم يكن؟ قال كذا. قال فإن لم يكن؟ قال تعين صانعا أو تصنع لأخرق. قال فإن لم يكن؟ قال إيه؟ قال دع أذاك عن الناس فتلك صدقة تصدق بها على نفسك. دع أذاك وشرك عن الناس فتلك صدقة تصدق بها على نفسك. أنا أطلع أتكلم على ولد لأسرة لعيلة، هو كافر، هو ملحد، هو دخل الجنة، هو دخل النار، ليه؟ يعني ما الفائدة؟ ولا عشان أركب الترند؟ ولا عشان اللي أنا لازم أتكلم في أي حاجة تتقال؟ فبالآخر يا جماعة الكلام ده لا يصح ولا يجوز، والمفروض ان كل واحد يشغل نفسه بنفسه. دور على اللي يخصك. حضرتك ناوي تلحد ولا لا قدر الله وناوي تنتحر فبتدور على المسألة؟ يعني احنا انا فعلا انا بستغرب، احنا يا جماعة شغلين نفسنا بنفسنا بغيرنا ليه؟ يعني شغلين نفسنا بنفسنا ليه؟ يعني الصحابة يروحوا للنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول له من نجاه؟ يروح للنبي صلى الله عليه وسلم يقول كان الناس يسألون الرسول صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. يروح الصحابة للنبي صلى الله عليه وسلم يقولوا أي العمل أفضل؟ يروح النبي صلى الله عليه وسلم يسأله أي كذا. بيسألوا عن الأعمال اللي تعنيهم، ما بيسألوش عن كلام ما يلزمهمش. لا الولد يلزمك ولا البنت تلزمك ويترحم أو ما تترحم. وبعدين أنا هسأل السؤال الأخير بقى، وهي النقطة الأخيرة. هو حضرتك يعني ما بينك وبين الله يعني ما شاء الله، فرحمتك دي وترحمك على هذا الولد هو اللي هيجيبه؟ يعني أنت أوحي إليك ان ترحمك عليه هو ده اللي يعني اذا كان كافرا فترحمت عليه من هنا الى اقصى الارض، وماذا تصنع؟ استغفر لهم او لا تستغفر لهم فلن يغفر الله لهم. انت استغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. فاستغفر او ما تستغفرش، ربنا بيقول كده للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. فانت استغفرت وترحمت وما يعني وانت بقى حضرتك الترحم بتاعك ده والاستغفار بتاعك ده ليهم هو ده بقى اللي هيدخلهم واقفين احنا مستنيين الختم بتاع حضرتك عشان يدخلوا الجنة؟ يا جماعة أنا طالع عشان أختم بقى دلوقتي، عشان أقول لحضرتك اشغل نفسك بنفسك، دور على اللي يخصك. أنا عايز الناس اللي شغلة نفسها بالترحم وكذا وكذا يقول لي كده صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، يقول لي كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ، يقول لي ما هي نواقض الوضوء، يقول لي هي كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤدي عمرته، كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج صدقته، اللي هو قال صلوا كما رأيتموني أصلي، وقال خذوا عني مناسككم. وربنا قال وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. فده قول النبي صلى الله عليه وسلم، وده قول الله عز وجل. شغل نفسك بحاجات مش مفروض تشغل نفسك بيها. ليه حبيبي في الله؟ اشغل نفسك بنفسك، تعلم ما يفيدك، دع عنك ما لا يفيدك إلى ما يفيدك، دع عنك ما لا يلزمك إلى ما يلزمك. فحضرتك
اشغل نفسك بنفسك، دور على اللي يخصك، دور على عبادتك، دور على علاقتك بربنا، دور على الأزمات اللي احنا بنعيش فيها، دور على الأشياء الكثيرة التي نراها في دنيانا، دور كيف تنجو، ما النجاة. زي ما سيدنا عقبة راح للنبي صلى الله عليه وسلم قال له ما النجاة، كيف أنجو؟ ما راحش قال له وفلان في الجنة ولا فلان في النار ولا كذا ولا كذا. اشغل نفسك بنفسك، دور على اللي يعنيك، دور على اللي انت تريده، وأمسك عنك شرك، فتلك صدقة تصدق بها على نفسك. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يجعل ما قلناه كله زادا إلى حسن المسير إليه، وأن يجعله في ميزان حسناتنا. قولوا قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.